فاطمه، السلام، كي دايرة؟ بخير؟ واقول لي واش عاودت لك على نهار جات عندي خديجة ولا لا؟ اش غنقول لك اختي، جابت لي شي دراري وتيرا الجنون، والجنون ولا هما، والماكله فوق الطبلة وينقزوا فوق الحوفه وتقبوهم، والحوفه تقبوهم، ومن الحوفه طاروا للثلاجه وعلى الحفا كلشي حفيان. حلوا الثلاجة يفرشوا في الثلاجه، وناض الاخر هز موس دقوا في خوه وجاب لا ما طرا والو. بعدا كنت رات فيهم شي حاجه، كورنا وليت غادا للحبس وانا خايفة عاد ترجع عندي في هذه العطله. انا خوتي غنعاد على نقول ما كايناش. يلا حيد، يلا معاد، شوف اخو، شوف ولدي هاد ال audio، شوف فاطمه، شوف. دابا واش امي صيفطتي فاطمة داويه على خديجه؟ يا ولدي صيفطوا فاطمة راك داوي على خديجه. تخرجي في عينك، راك مصيفطها لخديجه اللي هاضره عليها، مصيفطها لخديجه. ويلي انا ريك حالت عليا. شوف شوف ولدي كدير، مسحو مسحو مسحو. انت شان مسح امي، راه تتسمع فيه، راه طالع كامل بالزرق، راه سمعاتو وقيله وسالاتو. ويلي ويلي، عطيني عطيني نقاده، عطيني نقاده. ياك شوفي شوفي كي ديرها الوالده، قولي لها راه بغيت نجرب الميكرو عندك واش خدام ولا لا هادشي وصافي. بغا نقول لك فاطمه، بغا نقول لك فاطمة اختي خديجة وراه مبقيتش نحملها، قال ولادها وولادها جنون هكاك. شو واش قديت هاك؟ هادشي زدتي زبلتيها، بغات تصيفطي دابا لخديجه صيفطتي لفاطمة. ياك كنا قلتي لها بغيت نقاد الميكرو تماك ما تتسمعي. وانت علاش علمتيني؟ قلت لك انا علمني شي تليفون. انت اما انا اش درت؟ انا اش جيت نلقى جلست لقيتك هاضره في audio في التليفون تتهضري على هادي وعلى هادي، انا اش درت لك؟ انت واش مسطيه؟ وتا تسبب في هادشي، تا في هادشي، تسبب في هاد المشاكل، تسبب في وخديجة انا مالي وولادك لو تسبب في هادشي كامل، تسبب في هاد الفتنة وهاد المشاكل مع عباد الله، تسبابي تسبابي.